بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. خاوتي أختي، مرحبا بكم في محل حسائح لبيع وتوصيل الذهب. المحل متواجد في البليدة، دائرة العليق. أرقام الهاتف تاعنا اللي هما 06 63 83 83 21، 05 49 09 82 30. مرحبا بكم في live جديد كالعادة. نقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم، وإن شاء الله تصوموا رمضان بالصحة والهنا. ما زلنا متواصلين في الطنبولة الكبرى اللي هي طنبولة شهر رمضان، طنبولة ليلة 27 من رمضان إن شاء الله. فيها 10 هدايا من ذهب و10 فائزين يربحوا كامل هدايا من ذهب. أول متابعين، مرحبا بكم معنا. جبت لكم اليوم les cravaches، les cravaches بولحية، هاي لك حاجة ما شاء الله. جبت لكم تاع 3 boîtes، جبت لكم تاع deux boîtes ثاني، وجبت لكم تاع بواطه واحده. كامل الاسعار وكامل les modèles disponibles. مع الاسعار هذوما تاني درنا لهم promotion بزاف شابه تاع رمضان، تالي ما يلحقش حاجة بزاف شابه ما شاء الله. كاين بزاف ناس وصلنا عليهم، قالنا كي تجيبوا les cravaches تاع 3 boîtes وتاع deux boîtes وتاع بواطه واحدة ديروا لنا عليهم live وقولوا لنا les prix شحال يديروا. انا جبنا لكم les modèles ما شاء الله. وباش تشاركوا في الطنبوله، اللي دخلوا معنا جديد في ال live هذا، بارطاجيونا ال live هذا maximum في les groupes وطاقي خمسة صحاباتك في commentaire، وان شاء الله تربحي هديه من ذهب يوم 27 من رمضان ان شاء الله. عليك ما شاء الله، شوفوا الموديل شحال شباب، الله يبارك. Cravache بولحيه l'original، حاجة اصيله، حاجة في التقليدي، حاجة ربي يبارك، حاجة تاع صواري تاع عراس مع قفطان كراكو بدرون، يخرج روعة، top تاع ال top تاع ال top، ربي يبارك ما شاء الله. هذا السومة تاعو راهي سومة l'affaire ما شاء الله. الناس اللي حبت تنفيستي في الذهب على المدى البعيد، اللي تخبي دراهمها، حاجة ما شاء الله، جبت لكم l'affaire. دوك نقول لكم شحال السومه تاعو راهو يدير تاع 3 boîtes. هذا الكبير كامل. تسمى اللي تحب تخبي دراهمها ولا تحب كيما قلت لكم تنفيستي دراهمها على المدى البعيد، l'affaire تاع اليوم دراهمك تلبسيهم cravache، ومن على عوام ان شاء الله تسيبي سومتهم زادت. هذا cravache راهو يدير 125 مليون، 125 مليون، ما شاء الله تبارك الرحمن. 125 مليون تجيب لك cravache، ربي يبارك. 125 مليون، ربي يبارك ما شاء الله، 125 مليون. ايه نزيدو لك فيها، معليش عليك. 125 مليون cravache بولحية، ربي يبارك ما شاء الله. S'il vous plaît خاوتي، باش تشاركوا في الطنبوله ما عليكم غير تبارطاجيونا ال live هذا ال maximum وتطاقيو لنا خمسة ليكم خمسة صحاباتكم في les commentaires. هكذا نقول لكم بالبركة عليكم المشاركة في الطنبوله النهائيه. عندنا ثاني هذا الموديل تاع deux boîtes، هاوليك. اللي تحب حاجة ماشي chargée، تحب حاجة simple ومتحوفه، هاي لك cravache بولحيه، زوج بوايط ما شاء الله ربي يبارك. في الحر، في l'original، والسومه كيما قلت لكم سومه l'affaire، سومه ولا اروع. هذا الموديل دوك نقول لكم شحال راهو يدير هذا الموديل. هذا هو يدير 82 مليون و200، 82 مليون و200. دوك نقول لكم شحال فيه الميزان. فيه 68 غرام فاصل 5، يدير 82 مليون و200. فيه 68 غرام فاصل 5، ذهب 18 carats، يدير 82 مليون و200. هاي ليك الذهب 18 carats، ربي يبارك ما شاء الله. السومة تاعو شحال؟ 82 مليون و200، ربي يبارك ما شاء الله. السلعة والسومة في محل الحساك هذايا، كما يقول لك اللي ما شرا يشلل عينيه، كما يقول لك اللي ما شرا تنزه. تاع بواطة واحدة ثاني ما شاء الله. شوفوا شحال شباب هذا، السومة تاعو تقدروا لها كامل، حاجة vraiment top ما شاء الله ربي يبارك. في 52 غرام فاصل 81، هذا راهو يدير 63 مليون و900. هذا يدير 63 مليون و900 ما شاء الله، 63 مليون و900. Cravache بولحية، هاهم لك les cravaches disponibles كاع les modèles هناك، ربي يبارك كامل les modèles. ايمان معليش تقعدي منا باش ما تحكمكش الخاف انتي، معليش اقعدي برك، برك على جالك برك باش ما تبانيش. خاطر كاين اللي ما تحبش تبان ولا. عندنا هذا الموديل ثاني ما شاء الله. اولا هذا الموديل ربي يبارك ما شاء الله. شوف شوفوا ربي يبارك، حاجة vraiment top ما شاء الله. كاينين ثاني les ceintures، هاي ما شاء الله، هاي ascenseur في ال jardinier. شحال دارت؟ 22 مليون. اسانسير في ال jardinier دارت 22 مليون ما شاء الله. اللي تحب التوصيل ولا التوصيل راه متوفر معي، غير ديري capture d'écran على الموديل اللي عجبك، ابعثي لنا الموديل وحنا نبعثوا لك لوين راكي حابه. هاي لك 22 مليون اسانسير في l'importation، والله marque Giordini ما شاء الله. هاي لك فاش دايرة 22 مليون، حاجة vraiment top ما شاء الله. هذوما كامل رانا نقصي لهم في الاسعار بمناسبة شهر رمضان الكريم. نزيد لكم شوية les modèles اللي راهم disponibles. مرحبا بكم خويا، بس بيا. عندنا هذا الموديل في الكرازيلا، هايليك كرازيلا ربي يبارك ما شاء الله. 26 مليون و160. عندنا هذا الموديل ديال 26 مليون و160 اورنيلا. كلش عندكم شباب، ربي يحفظك ان شاء الله. ايضا لك حل ان شاء الله نربحوا حويجه برك ان شاء الله. ما عليكم نتوما غير بال partage و les commentaires، وحنايا ان شاء الله اللي تكون صاحبة أكبر عدد من ال partage حتكون هي الفائزة في الطنبولة اللي فيها 10 فائزين و10 هدايا من ذهب. عندنا هذا الموديل vraiment top روعة ما شاء الله، موديل شباب ربي يبارك. l'essentiel راهم كاينين كاع les modèles وكاع la gamme. كيما قلت لكم promotion l'affaire راهي في الكرافاج بولحية. هاي لك عندنا تاع 3 boîtes، كاين تاع زوج بوايط وكاين تاع بواطة. هاوليك تاع بواطة ما شاء الله، حاجة vraiment شابة ربي يبارك. السلعة كامل راهي disponible. أهم السلحانين تحية كبيرة لكم عند فلا، ربي يحفظك الأخت بارك الله فيك، شكرا جزيلا. و les ascenseurs كاينين ثاني قلت لكم، كاين كامل les modèles تاع les ascenseurs. أنا تاع البابيون هذيك ما شاء الله، تاع البابيون بزاف شابو. هاي ليك هذه ثاني بزاف حوسوا عليها. في رشيق افتح العام يا زين. هذه دات 34 مليون و600، هذه 34 مليون و600. ما قلت لناش الفائزه تاع البارح، غدوه ان شاء الله نقول لكم الفائزه تاع اليوم وتاع البارح. غدوه ان شاء الله ما قعدناش باش نديرو tirage، تسمى غدوه ان شاء الله نديروهم بين تاع ال live تاع البارح وتاع اليوم، نقول لكم شكون اللي ربحت ان شاء الله، واللي بارطاجات بزاف les commentaires بزاف les deux lives هي اللي حتكون الرابحة ان شاء الله. نتمنى نكون انا ان شاء الله، الاخت اونيلا ان شاء الله تكون انتيا. عندنا هذا الموديل شحال؟ 34 مليون و610 الف. كيما قلت لكم التوصيل راه متوفر ل 58 ولاية، ما عليكم غير تبعتي الموديل اللي عجبك والدفع عند الاستلام، كي تحقق امانتك تخلصي. رقم الهاتف تاعنا اليوم 06 63 83 83 21 05 49 09 82 30. les ascenseurs راهم كاينين كامل les modèles والاسعار تاعهم كامل شابين في الكرازيلا ما شاء الله. عندنا ثاني هذا الموديل اوليك ما شاء الله في الكرازيلا، ثاني ascenseur تطلع وتهبط. هذه شحال دارت؟ 21 مليون و100. هذا الموديل دار 21 مليون و100. هذا الموديل راه يدير 21 مليون و100 الف ascenseur بزاف شباب ما شاء الله في الكرازيلا. 21 مليون و100 موديل بزاف شباب ما شاء الله، 21 مليون و100 الف. عندنا ثاني هذا الموديل تاع البابيون، هذه ثاني شابو ascenseur 21 مليون و750. هاي لك 21 مليون و750 اسانسير ربي يبارك ما شاء الله. السوم 21 مليون و750 بزاف شابو ما شاء الله. وكاينه هذه حاجة في الصغير، هاي لك عندنا هذه تاع الورده، هذه السومه تاعها ثاني شابو، هذه دير 16 مليون و900 ascenseur ما شاء الله تاع كل يوم دير 16 مليون، 16 مليون و900 في الكرازيلا ذهب 18 carats بالطابع تاعو bien sûr. les cravaches قلت لكم اللي حبت تخبي دراهمها واللي تحب تنفيستي ولا تحب على المدى البعيد، هم ليك les cravaches ربي يبارك ما شاء الله. السومه ولا اروع سومه ما شاء الله vraiment top، سومه vraiment شابه ربي يبارك. شحال يديروا؟ 16 مليون و900 ما شاء الله. حاجة vraiment magnifique. هذوما كامل راهم promotion les cravaches بولحيا. متابعينا الكرام، درت لكم اليوم live خفيف ظريف باش نقول لكم باللي الاعلان على الفائز تاع اليوم وغدوه ان شاء الله حيكون في ال live تاع غدوه ان شاء الله. ما عليكم غير تبارطاجيو في هذا ال live وتكومونتيو، وصاحبه اكبر عدد من ال partage و les commentaires حنخيروها ان شاء الله غدوه ان شاء الله في ال live تاع البارح وال live تاع اليوم. هذا كامل باش تشاركوا في الطومبوله تاع ليلة 27 ان شاء الله، اللي فيها 10 فائزين يربحوا كامل هدايا من ذهب. نذكركم باللي مفتوح، راه مفتوح طيلة الاسبوع ما عدا يوم الجمعه، من 9:30 صباحا حتى 4:30 مساء. اوقات العمل هذو في رمضان، والتوصيل راه متوفر لجميع الولايات. ما عليك غير تبعثي لنا في الفايبر ولا واتساب ولا الصفحة تاعنا ونوصلوا لك حتى لوين تحبي، والدفع عند الاستلام. ونقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم. سامحونا ان شاء الله ما كناش طويل عليكم، وستناونا ان شاء الله في غدا في live جديد مع سلعه جديده، وترقبوا الاعلان عن الفائزين اليوم في الليل ان شاء الله في الصفحه، ولا غدا ان شاء الله في ال live. يعطيكم الصحه.